صل على محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم بالخيرات، إنك مولانا مجيب الدعوات وولي الباقيات الصالحات، وأنت على كل شيء قدير شهيد. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى أمامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، نزل بك وأنت خير منزول به، احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه وهو فقير إلى رحمتك. اللهم إنا لا نعلم من ظاهره إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم فإن كان محسنا فزد اللهم في إحسانه وضاعفه له، وإن كان مسيئا فتجاوز اللهم عنه. اللهم عندك نحتسبه يا رب العالمين، فاجعله عندك في أعلى عليين، وروحه إليك لقه من لدنك برهانا. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة.